بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله وهو عبدا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج من قومك من الظلمات إلى النور فذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءهم ويستحيون نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم. وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا إن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله وجاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسل من في الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن يصدوننا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسولهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن ولا من يشاء من عباده ولا كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجن لكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكن لكم الأرض من بعد ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من وراء جهنم يسقى من سماء سديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه وما يأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن وراء عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كذبوا على شيء من ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق يشاء يذهبكم يأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا وقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا وهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من معيد. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد لك وعدتكم وأخلفتكم ما كان لي منكم عليكم وما كان عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم واستجبتم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب عليم. وأدخل الذين آمنوا من الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها من السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يذكرون. ومثل كل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة تست من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويغفر ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين يبدلون نعمة الله كفرا وأحلوا قوم دار البوار جهنم يصلونها بئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا أن مسيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيمون الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع إلا فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك تجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني وإنه مني ومن عصابي فإنك غفور رحيم.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة ويجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى عن الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على كبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص بالابصار موطئين منقعين مقنعين رؤوسهم لا يرتد اليهم ترفعهم افئدتهم اباء وانذر الناس يوم ياتيهم العذاب ويقول الذين ظلموا ربنا اخرنا الى اجل قريب نجيب دعوتكم نتبع الرسل ولم يكونوا اقسمتم بالقبل ما لكم من ضلال واسكنتم في من المساجد الذين ظلموا انفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الامثال وقد مكروا مكرهم عند الله مكرهم إن كان مكرهم لتزول منه الجبال ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قدر وتغشى وجوههم النار يهدي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب